أهلا وسهلا، صباح الخير. حلقة جديدة من مجرد فكرة. اليوم وأنا كنتصفح في الجريدة ديال هيسبريس الإلكترونية مقالة تكتبات على دراسة نشرتها. قريت بعض التعاليق، وهاد التعاليق هما اللي يحاولوا بالموضوع اللي غادي نهضروا فيه اليوم. والواقع أنه ماشي غير التعاليق اللي قريت اليوم، إنما بزاف المرات في خلال ندوات لقاءات مهرجانات مؤتمرات لقاءات مفتوحة إلى آخره، توقيعات ديال الكتب، ديما كنلاحظ على أن العديد من المواطنين كيطرحوا السؤال التالي: غير اشرحوا لنا الثقافة وهاد الفنون شعلنا ما نديرو بها؟ واش حنا محتاجين المدارس والجامعات والمستشفيات والقناطر والسكك الحديدية والسدود إلى آخره، وانتم كتهضروا لنا على الثقافة وعلى الفنون، السينما، التلفزيون، الكتاب، الرواية، الشعر، القصة، المسرح إلى آخره. إلا مشى حتى الواحد ما فكرش لحظة، بحال ولي يبان ليه بأن هاد الهضرة هادي صحيحة، ولكن أجيو نشوفوا واش هاد الكلام صحيح ولا لا. أجيو مجرد فكرة نفكروا في هاد المسألة هادي، نطرحوا عليها أسئلة، نراجعوا بعض القناعات وبعض الأفكار، وغادي نشوفوا واش هادشي صحيح أو ما صحيحش. لقاو بأن ألمانيا، فرنسا، أمريكان، الصين، روسيا، إسبانيا، طاليان، يعني الدول المتقدمة فاش؟ متقدمة في التعليم وفي البحث العلمي، وبالتالي في الاقتصاد وفي التكنولوجيات وكذا وكذا، وهذا الشيء كينعكس وكيرجع عندها جيش قوي ومواطن قوي واعي متحضر عارف فاهم كيتواصل كيخدم عقله الى اخره. غتلاحظوا على ان في الدول هادو ما بقاوش الناس كيناقشوا مساله الفنون والثقافه، ولاو كيسميوها الصناعات الثقافيه والفنيه. وفي وسط هاد الصناعات الثقافيه والفنيه كنلقاو الالاف المؤلفه ديال السينمات وديال المكتبات وديال دور النشر وديال القاعات ديال المعارض وديال المسارح الى اخره. وهذا الشيء كيخلي الملايين ديال الناس كيدخلوا كيخلصوا الملاير ديال الفلوس، ودوك الفلوس كتخلص منهم الدولة في الضرائب ديالها، وبالتالي كتمول الاقتصاد ديالها. وكثر من هذا الشيء كنلقاو ببساطة شديدة الآلاف المؤلفة ديال المهندسين والتقنيين والفنانة والكتاب والإعلاميين والعمال والطباخة والخياطة إلى آخره كيخدموا في هذا القطاع هذا وكينتجوا الملاير. ناخذ غير مثال بسيط من المغرب باش تعرفوا اللي كيتسحب الناس بان السينما ما كتدخل والو. راه السينما بصفه عامه القطاع السينمائي في المغرب كيدخل ما يزيد اي اكثر من 100 مليار في العام للدوله، ما كتعطيش منها الانتاج السينمائي الوطني حتى 10 ولا 15%، والبقيه كتدخل في الميزانيه ديال الدوله. هذا علما باننا ما عندناش بنيات صحيحه اللي غتخلينا ندخلوا اكثر من هذا الشيء. كاين اكثر من هذا الشيء، وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم دابا هو ان الثقافه والفن، يعني السينما والكتاب والمسرح والرقص والشعر والموسيقى والاغاني وغيرها وداك الشيء، راه هي اللي كتجعل المواطنين واعيين ومواطنين حقيقيين، وما ساهلش تضللهم ولا تتلفهم. كيعرفوا تاريخهم، تعرفوا عظمائهم، تعرفوا رموزهم، تعرفوا الدولة ديالهم، تعرفوا علمائهم، تعرفوا كيف كبار المفكرين ديالهم، وتعرفوا المآسي ديالهم والمشاكل ديالهم والنقائص والثغرات اللي في بلادهم، ماشي تقنية. هادوك الناس هما اللي كيفتحوا المخيلة، كيفتحوا القدرة على الإبداع، وكيكسروا النمطيات يعني الأفكار المغلوطة، وكيطرحوا الأسئلة الجريئة، كيفتحوا الباب ديال المستقبل. وأشهر العلماء أقوى العلماء كتلقاهم في جوانب كثيرة، فنانة كبار ومبدعين كبار. واش بنادم خصكم يولي يلاه كيفيق كيخدم وكياكل وكينعس ويغسل وصافي
هذاك المواطن، علاش داك المواطن اللي كيلبس كيتبرع بلباسو وكيلبس مزيان ويمشي للسينما ويمشي للمسرح ويمشي يسمع الشعر ويمشي يسمع الروايه، كتلقاه هو الانسان اللي اكثر قابليه لانه يهضر ويتكلم ويناقش ويفهم، وكيعرف حتى علاش كيصوت وعلاش كاين التصويت وعلاش خاص يكون التصويت. كتلقى انسان اكثر تمسك بحريته وباستقلاليته. عند الفلسطينيين كانوا الفدائيين، وكان ابو عمار، عرفات وغيره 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 وغيره. ولكن الى رجعتوا للتاريخ ديال فلسطين غتلقاو واحد الشاعر الله يرحمه محمود درويش، هو واحد من وحدين اخرين ماشي غير بوحدو، اللي كانت اسرائيل كتضرب له 1000 حساب وحساب، عنده حتى حاجه قصائد اللي ما عمرو سمع بهذه السميه. غادي يكون بالتاكيد لان بعيد على قطاع الثقافه، غادي يكون سمع اغاني كثيره. احن الى خبز امي، عرفتو ديال من؟ عرفتو ديك الاغنيه شنو دارت؟ ولكن ما كانتش تكون كاع كون ما كانتش القصيده. نزار قباني في سوريا باسم العرب كلهم والقوميه العربيه والحريه العربيه والاستعمار الى اخره، شنو كان تاثيره؟ شنو كانت قوته؟ شنو كان تيكلفنا وتيكلف الدوله؟ القطاع الثقافي والقطاع الفني قطاع اكثر من منتج، يكفي انه ينظف الاذهان والادمغه والعقول ويرشدها الى طريق السؤال وطريق الحقيقه المتطوره باستمرار. بركه ما تفكروا غير في الخبز بجمع المعنى الواسع للكلمه ديال الخبز، ماشي الخبز في حد ذاته. السلام عليكم. مجرد فكره مقبله ان شاء الله.